شركة المهندس منسي ام توباك للصناعات الهندسية الحديثة والتعبئة والتغليف. نملكوا مكنة 505 موجودة، رقمها على الموقع بتاعنا رقمها 505. المكنة بتشتغل بكهرباء 220. فيشة ثلاثية يا اخ ابو بكر. فيشة الثلاثية عندك اهي، والكهرباء كهربة البيت العادية اللي هي ال 220. نيجي لطريقة تشغيل المكنة. ده الباور الأساسي تشغيل المكنة، ده اللي هو بيوصل الكهرباء للمكنة، وده زرار ايقاف وتشغيل المكنه، بشغلها وبطلها برضو بنفس الوقت. بس كده برضو ارجع ادوس عليه هو يرجع يبطل المكنه برضو هو. الزرار ده طوارئ، لو حصل اي حاجه لا سمح الله وانا شغال طوارئ توقف المكنه على طول، ما تستناش لحد ما تخلص الحركه الميكانيكيه بتاعتها، كده المكنه توقف على طول على وضعها. التايمرات دول بتوع السخانات، هوريزونتال اللي هو مكتوب عليه التحكم بالحرارة الأفقية اللي هو تحت اهو، والفيرتيكال اللي هو العمودي، فيرتيكال اللي هو على الشمال اللي هو فوق. انت معايا يا اخ ابو بكر؟ اه معايا. اشرح لك دلوقتي البي ال سي، شاشة التحكم بتاعت البي ال سي. السي اللي هي عدد الاكياس، فيها نظام عدادة، فيها يعني ميزة ان هي بتعد عدد الاكياس اللي هي بتطلعهم. طب ال 81 دي؟ ال 81 دي اللي هي طول الكيس، المكنة ما بتقيسش بالسنتي، بتقيس بالملي. او توريك 81 اللي هي 81 ملي اللي هي 8 سنتي وملي. 8 سم نكتبها 80. ايوه 8 سنتي نكتبها 80، يعني 80 ملي يعني 8 سنتي. والبي اوف دي؟ البي اوف دي اللي هي بتاعت الفوتوسيل. الفوتوسيل اهو. ده بيعمل ايه؟ الفوتوسيل ده اللي هو المهمة بتاعته بيقطع لي الاكياس كلها بشكل واحد، اول ما يوصل عند الشرطة دي يروح قاطع، كل كيس يوصل عند الشرطة دي يروح قاطع، يطلع لي الاكياس كلها بشكل واحد. تمام؟ تمام. وبرضه هنشوف دلوقتي ازاي نشغله وازاي نوقفه برضه بنفس الوقت. الاس دي معموله ستوب عشان المكنه واقفه، اللي هي بتحدد سرعه المكنه وكم كيس بتديني، كم كيس في الدقيقه. هي سرعة المكنة اقل حاجة كام؟ هنوريها لك برضه اهي. بص كده 32 كيس في الدقيقه. تمام؟ عايز مثلا اخليها تعمل اكتر، انا مش عايزها 32، عايز اخليها تعمل اكتر. بص كده دي لما الفها بتسرع المكنه ناحية الشمال. ناحيه الشمال، ايوه اهو. نشوف برضو معانا سرعه المكنه فوق بقت قد ايه. بقت بتعمل لي 77 كيس في الدقيقة. دي اسرع حاجة. دي أسرع حاجة ليها. وبص عدد الأكياس فوق، عدد الأكياس اللي هي بتعملهم. 63 64، يعني بتعمل في الثانية حوالي 3 أكياس. وانا الاحسن للمكنه اشغلها على تقريبا سرعه وسطيه ليها. يعني مثلا اخليها حوالي
40 او 45 كيس في الدقيقة، كويس اوي. السرعة اهي بتنزل، والعدادة معايا فوق بتعد اهي. تمام يا اخ ابو بكر؟ تمام. طب مثلا انت خلصت الكمية اللي عندك اللي انت بتمليها، وعدد الاكياس اللي انت عامله اللي هو تقريبا خلينا نقول 107. خلصت وعايز اصفر العداد من اول وجديد واشتغل من اول وجديد. هنشوفها برضو جوه هي، وطريقة طول الكيس ازاي اعمله، وطريقة التشغيل وايقاف الفوتوسيل. السرعة شفناها، السرعة بتبقى من بره اللي هي تحت دي البكرة، بلفها وهي بتديني السرعة فوق كام كيس في الدقيقة. هي معمولة ستوب دلوقتي عشان المكنة واقفة. تمام؟ تمام. عايز اقول لك حاجه، بس لو عايز تمام. انا شغال والنور قطع وعايز اخليها مثلا عشان عدد الاكياس اللي اشتغلته المكنه. برضه هوريها لك، فيها نظام حفظ. لو النور اتقطع بتفضل حافظة عدد الأكياس اللي هي شغالة عليهم، يعني عدد الأكياس ما بيروحش، بيفضل محفوظ. تمام؟ معايا بس خلينا نشرح الزراير اللي هي بره اخ ابو بكر دول. معايا الشغل، الزرار ده هو الزرار ده شغل واحد. شغل واحد، هو برضو بيبطل المكنه بوقفها. يعني بص كده اهو، برضو ارجع ادوس عليه تاني، هو الزرار اللي بيبطل المكنه وبيشغلها بنفس الوقت. هم حاطين لك الزرار ده ليه؟ عشان ما تفضلش تدوس من هنا تبوظ الزرار ده. لو باظ ده هتغير الشاشه دي كلها، فهم لاغينك عن ده، حاطين لك زرار تحت. تمام. الزرار اللي جنبه ده اللي هو زي نظام التاتش، اللي هو بيقفل المكنه لحظه. بص كده، للتجربه، للتنظيف، لاي حاجه برضو، افتح واقفل من هنا. يعني وانا شغال عايز اجرب على الرول اللحام بتاعه بقى فين، للتنظيف مثلا، لاي حاجه افتح واقفل الفكوك من هنا. الزرار اللي جنبه ده، دول الاربعه دول بتحكم منهم في البرنامج بتاع المكنه. بس الزرار ده عندنا برضو بيخرجنا من البرنامج بتاع المكنه، وبرضو لو دوست عليه جامد كده، يعني لو فضلت دايس عليه ضغطه مستمره، بيسحب لي الورق اللي تحت اللي هو الرول. تمام كده. هنخش دلوقتي على البرنامج بتاع المكنه نفسه. كده انت احفظ معايا، عامله 111 كيس، الطول 81. دي ستوب، دي ملناش فيها عشان قلنا سرعتها من بره، واللي هي الفوتوسيل معموله اوف. هنخش دلوقتي على البرنامج بتاع المكنه. اول واحد نخش دلوقتي، اول خيار اللي هو معانا كان الكيس بره 81 مللي، اللي هو 8 سنتي وملي. احنا هنغيره برضو دلوقتي ونوريكم ازاي بره اتغير. نخش دلوقتي اهو، غيرنا، شلنا الملي ده خليناها 80. تمام يا اخ ابو بكر؟ تمام. نطلع بره البرنامج اللي بره، بقى عندي طول الكيس هنا 80. تمام. يعني زي ما انا بحدد طول الكيس بره جوه، بيظهر هنا عندي بره بيوريني طول الكيس اللي انا عايزه قد ايه. تمام. هنرجع نخش دلوقتي على البرنامج. اول خيار اللي هو طول الكيس 80، اللي تحته ده سرعه سحب الورق، اللي هو سرعه سحب الورق. تمام. اللي هم البكرات اللي احنا شفناهم تحت دول لازم يكونوا متوافقين مع الفكوك تحت. طبعا برضو احنا بنشوفها وهي المكنه شغاله، يبقوا متوافقين الاثنين مع بعض. ازاي بيبقوا متوافقين؟ بيبقوا متوافقين دول، مثلا هنا عندي الكيس نازل، طبعا دي بتبقى مقفوله، البكرتين دول بيبقوا مقفولين كده على بعض كده، نعتبرهم مقفولين على الكيس. هما بيسحبوا لي تحت مع قفله السخان، لازم يوقفوا، يعني ما يفضلوش مثلا وانا شغال بالمكنه يفضلوا ينزلوا الورق والفك مثلا قافل.
تنزل الورق وتوقف، بعد كده الفك يقفل عليها كده، يبقوا متوافقين مع بعض. تمام. نكمل دلوقتي البرنامج بتاعها. نرجع نخش برضو في اول برنامج زي ما قلنا. اول واحد اللي هو طول الكيس، التاني اللي هو سرعة سحب الورق اللي احنا قلنا عليه دلوقتي، التالت ده اللي هو بتاع الفوتوسيل اللي برضو كان باين عندي بره على الشاشة. الفوتوسيل ايقاف وتشغيل الفوتوسيل برضو كده اوف اون، ايقاف وتشغيل كده. انا عملت اون، هيبان برضو معايا بره على الشاشة بره اتعمل اون اهو. انا عملت اون من جوه. يعني معاك طول الكيس بيتعمل بتغيره من جوه بيبان معاك بره، والفوتوسيل والاكياس دي دلوقتي هوريك ازاي برضو تتصفر، هنشوفها برضو من جوه. خلينا بس نشرح البرنامج بتاعها واحد ورا التاني ونشوفهم كده. قلنا اول واحد طول الكيس، اللي بعده ده التاني اللي هو سرعة سحب الورق، والتالت ده اللي هو الفوتوسيل. الاتنين اللي تحت دول ملناش بيهم علشان البي ال سي عندنا شاشة التحكم البي ال سي موحدة عندنا بكل المكن، يعني لينا بأول خيار بأول 3 بس كده. هنطلع لبره. الخيار التاني ده برضو ملناش بيه. التالت اللي هو الكلير معايا يا اخ ابو بكر. معاك كيو كلير. كيو كلير دي اللي هي كلير يعني مسح، دي اللي هي قلنا عليها بره بتاعت الاكياس. الاكياس اللي بره عدد الاكياس، مسح عدد الاكياس وحفظ عدد الاكياس اللي انت قلت لي عليها يا اخ ابو بكر. ازاي مثلا لو النور اتقطع ولا حصل اي حاجه بتحفظ عدد الاكياس. هي كده معموله اوف، فاحنا نخليها اون على طول عشان لو النور اتقطع او حصل اي حاجه تفضل حافظه على طول. تمام. بص الكلير دي معانا كان بره 111 كيس. انا هدوس كده دلوقتي كده اهو، عمل لي اوكي كده، مسح عدد الاكياس اللي بره. بص بقى صفر. تمام. تمام. نرجع نخش تاني. دلوقتي كلير ده خلصنا منه، اللي هو حفظ عدد الاكياس ومسح عدد الاكياس. نرجع لبره. الخيار الرابع اللي هو لينا باول واحده بس، اللي هو ايقاف وتشغيل السخانات. تمام. بص كده السخانات اهي مقفوله. دلوقتي اعمل لها اون، اشغلها اهو. عملت اون، عندي السخانات تحت اشتغلت اهي. تمام. كده نطلع من البرنامج ده ونكمل لتحت زي ما قلنا برضو. بتاع اللي فوق ده لينا باول خيار بس. دلوقتي ننزل على ده اللي هي اضاءة الشاشة. اضاءة الشاشة احددها زي ما انا عايز، دي يعني حاجة مش مهمة اوي. نرجع، ده اللي قلنا عليه اضاءة الشاشة اهو. نرجع نكمل على البرنامج اللي تحت اللي هو اخر واحد السيت اب. السيت اب دي اول خيار فيها اللي هو اللغة بتاعت المكنة. تمام. اللغة بتاعت المكنة فيها لغتين اللي هي الصيني والانجليش. الصيني والانجليش بس، اللي هو اول خيار. اللي تحته ده اللي هو سرعة لحظة قفل الفكوك. يعني مثلا انا عايز الفك يوقف كده، يبقى الفك فاتح. معايا يا اخ ابو بكر؟ معاك. الفك معايا مفتوح دلوقتي. تمام. عايزه مثلا مش عايزه يبقى مفتوح كده، انا عايزه يقف قافل شويه، قافل على الكيس خالص، فاتح للاخر، فاتح للاخر خالص، زي ما انا عايز احددها من هنا. معايا من 1 ل9 اللي هي دي. معايا من 1 ل9 فيها ايه.
زي ما انا عايز. وكده البرنامج بتاعها خلص. وقدام واخدكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية الحديثة أم توباك للتعبئة والتغليف الحديث.